ليا. J'espère قصدك. اسمع فرحات، انني نقول لك لو كان يزيد التلفزيون يحبس اليوم في الليل، على بالك واش ندير لك؟ ولا يو راس عمري غير رجعك سينما في الحومه، ولا مانيش انا. استنى هكا، خليت المصلى. Je vais tout changer dans ce quartier. واش حندير لك انا حنونه؟ روحي شوفي حل عمرك. انا جاي تشتكي لي شعرك مفريزي، واش حندير؟ شوفي الطبيب، شوفي الطبيب. خليه. واش خالتي الضويه؟ غير الخير. شوفي يا ريما، او عندي هم كبير في الدار، تعملي مزيان ما تزيدينيش همك انت اختي. خطيوني. على بالي على بالي خالتي ضاويه بنت كليلة. ايه على بالك بلي البنات كامل متزوجات هكذا يزعفوا يجوا لديالهم ومن بعد يرجعوا normal. ريما، انت كي تزوجتي عمرك لا غدرتي هكذا وجيتي؟ Moi؟ ايه. Jamais de la vie. Mais c'est pas pareil. لا. انا ريما عنتري. خلاص وجعني راسي. خالتي ضاويه، خالتي ضاويه. واش انت ثاني؟ خطيني. خالتي ضاويه والله بلا غير تبعتيها لي، شوفي نتهلا في عندي la manucure pédicure باطل كلش من عندي، والله غيطلع لها ال moral. وقيله. سالو. بعدالك. ما على باليش بلي قلبتيها psycho coiffure. لا اله الا الله محمد رسول. ما فهمتش. غلط. دقيقة سالو. صح عليك الحمام راضية. والله شهيتيني يا بنتي. عبالك راضية انا عندي قديه دوك ما رحتش للحمام، والله غير حابة نروح كاش نهار نكسل شوية عظامي هك. بصح هادو المسلسلات تاع الندبة هادو تاع الترك هادو يجيحوني واحد الجيحه ما عندي ما نقول لك، عدت من الدار ما نتحركش. واش هي ليلى خالتي ضاويه؟ ليلى واش راهي؟ ايه خليني من الليلة هذيك يرحم والديك. البنات تاع دوك يا بنتي تفهمي لهمش، جي تفهمي الدخل يا حبيبتي، يتزوجوا مشكل ما يتزوجوش، اي ندب اكثر واكثر يا اختي. سليمة حنونه نجي ندير عندك brushing، شوفي حنونه ولا غير الشهر الجاي نخلصك، بلا البارح عطاني برك قيس الحمام راك تعرفي. ها يا حسرة يا حسرة. نجي. عجل عباد كيما نتوما اللي ما قدرتش نحل محل كي انا كي الناس هكا حلاقه ندير بلاكه برا، ما قدرتش و jamais نقدر. ما فيها والو سالو. يا وانتي ثاني الغلطة تاعك راضية، تزيدي تهضري هذيك راهي الجيحه تاعك انتي. كاش واحد يهز ال salaire تاعو هكذا ويمدو لراجلو كاش ومن بعد تولي تحاولي. يا فيقي مع روحك شوية يا بنتي فيقي. يا خي كي تهليتي في ليلى بنت خالتي الضاويه ديري لها brushing crédit ما فيها حتى حاجة. يا حنونه تزيدي تهضري، نتوما تزوجوا ونطلع لكم ال moral، والله ما تجيني. ايا ما تجينيش. انتي يا درتي الخير درتي كمليه. إيه خلاص خلاص رواحي c'est bon. بصح هذه خطه تاليه ياك؟ يا عمري الحفافات كامل قلبهم حنين. يا عمري نجي دوك ما تجينيش دوكا. واش خالتي الضاويه يعني جيت؟ اروح اروح. ازرب خالتي الضاويه ازرب. هاوليك نخدم لك المرايا دوك تخص غير نمونطيوها في. روح برك حطها لهي وروح، انا نسحقك. روح حطها ثم برك وروح. ازرب ازرب. اسمع فرحات، اشتريت الكاميو تاع وينك في القش تاع من هذيك راح لينو هذاك. ايه انت شحال تحبي تقراجي خالتي الضاويه؟ يا ما عنده ما دخلك. هذاك تاع دار عمي الهاشمي. يا ليه راح لينا؟ راح لينا. اوه راح يكروكو يكروكو ليش تما ويروحوا يسكنوا في دار مالهم. شوف دعوا الشر كي تنبت فيهم، عليه يبيعوا دارهم ولا يكريوها ويروحوا. يا خويا شفته؟ عمي الهاشمي. ايه دار affaire. راهو هارب. خليه هاربه. يا لطيف. طلع انا امك بعد كي تخلص منا روح هبط ترى واستفسر ترى راح لين ولا مش راح لين. خالتي الضاويه. ايه روبيني الخزانة حبيتي تدخلي لي تاني ميتي تاع الخرايف. شوف فرحات كي نقول لك كلمة دوك نعيط للحاج. ما كلا. دوك يجيب لي واحد اخر خلاص. انا هنا نخدم نقرا ندير مطلوع كلش. دير ال casque. Masque. دير ال casque. Masque. قلت يا ولدي دير الماسك. ماشي ماسك خير. فرحات ما تهبنيش. ادخل عليا ادخل ادخل خطيني. خالتي ضاويه والمرايه هذه؟ ارمي جدها ما نسحقهاش. دوخني الطفل هذا حيا بنت انا ندب عليه راح يكسر لي الخزانة. ادخل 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 ادخل، حطها تم وطير عليا. انا سمعت خالتي ضويه تعيط. خالتي ضويه واش شتي ثاني؟ خالتي ضويه كي جاتني دوكا واحد المراة، واحد ال cliente. واش راح لي فيها انا؟ ايه خليني نكمل لك، جابت لي واحد الجبب للبيع، مسكينه يتبيع فيهم شحال جبي وشحال يطيحوا عليك يا خالتي ضويه، جيت تشوفيهم. اسمعي يا الطفلة، انت راكي حاطتني انا قاعدة هنا فارغة شغل، ها ولا طلابه نشري في الجبب من عند الحفافات، مانيش فارغة شغل انايا. فرحات يكفيني. dommage خطركش المراة اللي جابتهم لي مسكينه ولا غير مخصوصة شوية دراهم، حبت تبيعهم ب50,000، جابتهم من السعودية والله مسكينه. معليش معليش. يسمعي يا اهو. 50,000 عندها الحمراء. ها ما كاش ما كاش. الرمادي. ها خلاص خلاص خلاص. ال rose panthère كاينه. ما نبيعش ال rose panthère والله غير حبت اليد تاع واحد المخلوقه دوكا. بقات حبها. ال rose panthère لا غير كاينه واحدة. كاينه واحدة. ما نشريش. حتى انا ما عنديش. انت مهبوله، انا نبيع لك. انت ضبحي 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 وما نبيع لك، انا مهبوله. راضية. قال لك جارك حذاك الا ما شافش مع وجهك يشوف معاك فاك. ولا غير هذاك هي صح. شكون على راكم تحكيو؟ انا على واسمو عشت ما تقوليلهاش. عشت واش هي انت لازم تفهمي ولازم تعرفي. انا حبيت برك نعرف باش نعرف، ومليح اللي يعرف. هي مليح اللي يعرف، بصح ريما اليوم ماكش حتعرفي. ça va؟ ريما حنونه درتي هذوك les croquis اللي ما ديريهم. يا ريما درتي les croquis؟ قولي والله ابعثي لي شوية عايشه. انا الاولى خالتي ضمير. والله غير عندها الصح درتهم. ايه صح خلاص. ريما واحد برك تعيشي سكنت لي هنا الريحة، علاش؟ واحد وين سكنت؟ هنا. خسارة عليك راضية. اسمعي راضية، ريما ولاد خير وش بيكي دوك دير هكذا هكذا وتوجد للراضيه باسينه تاع كروكي. ولا لا لا ريما واش؟ ايه.